سلام بنات، كراكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا مزيانين، تكونوا بخير وعلى خير. وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو هذا، جيتكم فيديو جديد. جبت لكم اختي وجيبه للعشاء ولا الغدا غادي تهنيك. شوفوا، سميوها تورتيلا، سميوها كيكة مالحه، المهم شوفوا رائعة رائعة بالشعريه الصينية وبالخضار وكذلك اللحوم. غادي تشوفوا كل شيء امامكم، المقادير وطريقه التحضير. تورتيلا بالبطاطا زوينة بزاف. نصليو الحبيب جميعا، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه الاجمعين. غادي نبداو. هنا عندي 8 ديال الحبات ديال البطاطا moyenne، حيت البطاطا كنحتاجوها حيت غنفرشوها وغنغطيو بها من الفوق. 8 ديال الحبات كنقطعوهم هكا دوائر البنات، ما يكونوا غلاض ما يكونوا رقاق، حيت غادي نقليوهم باش دغيا يتقلاو لينا. ما تغلظوهمش بزاف وما ترقوهمش بزاف، moyen. هنايا البنات، كيف ما قلت لكم 8 ديال الحبات ديال البطاطا غنقطعوهم دوائر، ندير لهم شوية ديال الملحة ونرجع باش نقليهم. هاد الوجبة هادي زوينة بزاف وكتنفع وكيتعجب الوليدات، يعني كياكلوها. صراحة انا درتها ما بقاتش وعجباتهم بزاف، وانا دخلت فيها الخضار البنات، وانتم كيبقى لكم الاختيار. هنا درت مقلة ودرت عليها الزيت، ديروا الزيت القياس اللي يقلي لكم ديك الكمية ديال البطاطا. صافي، من بعد ما كيسخن الزيت كنرجعوا كنقليو هاد البطاطا ديالنا. شنو بغيت نقول لكم البنات؟ بغيت نقول لكم الا وصلتوا حتى لهنايا، ديروا لي like و commentaire يكون زوين بحالكم بحال نفوسكم، وجزاكم الله كل خير. هادشي اللي كاين اخواتاتي. المهم هنايا كنقلي البطاطا ديالي غير بشوية وبالخاطر، وهكا كنوعوا. صراحة راه ما غاديش نبقاو دائما اما الطاجين اما كوكوط اما طاجين اما كوكوط اما الطاوه في الفران، اما راه ضروري كنقلبوا وكنبحثوا باش اننا نوعوا لوليداتنا. وبحال هاد التورتيلا هذه اللي غنشارك معكم، يعني وكتدخل الفران وكتخرج ما شاء الله، يعني تيديوها حتى الوليدات، يعني كتقطعي لهم هكا morceau ديال هاد التورتيلا هذه وكيديوها معاهم، حيت اغلبية ولا عندهم التوقيت المستمر كيديوها معاهم غديوه للمدرسة. رائعة زوينة. انا بعدا ولدي عجباتو، كلاها وداها، هو فرحان. صافي هنايا البطاطا ديالنا ما كنخليوهاش تحمر بزاف، صافي كتاخذ لنا هذا اللوين هذا الذهبي وكنحيدوها ونوليو عاوتاني نرميو البطاطا الاخرى حتى كنقليو الكمية كاملة ديال البطاطا اللي عندنا. هانتوما البنات، بلا ما يعني صافي غير تاخذ هذا اللون هذا صافي، حيت مازال غتدخل الفران وغادي تكمل الطياب. صافي هنايا كنهزوها، حاولوا انكم تقطروها من الزيت. هانتوما انا غادي نستمر هكا حتى نكمل هاد البطاطا اللي عندي ونولي باش نشارك معكم الحشوه اللي غنعمروا بها هاد البطاطا. هنا البطاطا هذه هي الكمية اللي انا قليت، كحستها جانبا. هنا عندي بصله مفرومه، عندي شوية ديال الكفتة، شوية من صدر ديال الدجاج، شوية من الزيتون كيبقى اختياري. هنا عندي جوج خبزوات حكيتهم، الكرم، وعندي الفلفله. بالنسبة للخضر، وهنا الشعرية الصينية البنات اللي رقدتها في الماء. هنا الشرموله دابا نشارك معكم، يعني غنقول لكم شنو درت فيها، ماشي غنشارك معكم، غنقول لكم شنو درت فيها. عندي قزبر والمعدنوس والثومه والتوابل. انا غنقول لكم التوابل اللي درت معاها ودقيتهم كاملين. بالنسبة للخضر البنات كيبقاو اختياريين، هي راه ما يعني اللي ما بغاش يدير فيها الخضر ما يديرش، يخلي غير الكفتة وهذاك الصدر ديال الدجاج ولا اللحوم، المهم وصافي. انا بغيت دخلت فيها الخضر لان وليداتي ما كياكلوليش الخضرة، فقلت هذه هي الفرصة في انني ندخل لهم الخضر. قد ما حنا استطعنا اننا ندخلوا لهم الخضر في الوجبات راه كان احسن. هنا البنات كما شفتوني درت ديك البصيله تشحرت، من بعد زدت لها هاد الكفتة هادي. هاد الكفتة راه كانت عندي déjà مشرمله، حتى هي حتى تشحرت. دابا كنزيد لها شوية من صدر ديال الدجاج، القياس اللي بغيتو نتوما، ديال الكمية ديال اللحوم اللي بغيتو واللي في جهدكم واللي عندكم. صافي حتى هو حتى كيتشحر كينزل، كنزيد الخضر دقه واحدة البنات، وكنخليهم حتى هما كيتشحروا حتى كيهبطوا، يعني كينزلوا. كيف ما كنرجع ونعيد كنقول الخضر كتبقى اختيارية، ما بغيتيش اختي ديريها اكتفي غير بالشعريه الصينية وداك اللحوم. راه كتجي اروع، كتجي زوينة. بغيتي شي حاجة كتدخل لوليداتك شي حاجة صحية، ديروا الخضر. هنا عندي ربيطه ديال المعدنوس وربيطه ديال القزبور والثومه، واحد 4 ديال الفصوص ديال الثوم، راس معلقه ديال التحميره اي البابريكا، راس معلقه ديال الكمون، راس معلقه ديال الخرقوم، راس معلقه ديال السكينجبير، وكذلك قبيصه ديال الابزار. وكندق كلشي، كندقو كامل ولا طحنوه في ال hachoir. واللب ديال الحامض المصير، يعني القلب ديال الحامض المصير، حتى كيتطحنوا كاملين. كتزيدي لهم شوية ديال زيت الزيتون صافي. وهنايا هادو شفتوني ما درتش التوابل انايا الخضار ولا اللحوم، حيت شرموله فيها التوابل كاملين صافي. هنايا من بعد ما درت واحد المعلقة ديال هاد الشرموله للخضار، حركتهم وديتهم وجبتهم في المقله زعما، يعني كنديوها ونجيبوها هكا بالمغرف باش كيتشحروا وكيشربوا لنا ديك الشرموله. عاد كنولي نزيد الشعرية الصينية عفوا، كنولي نزيد عليها ديك الشرموله اللي بقات ليا، وكنولي نزيد عليها الزيتون كيبقى حتى هو اختياري. انا وليداتي ما كياكلوش ودرتو، ورغم انهم بقاو كيحيدوه، فاذا كانوا وليداتكم ما كياكلوش من الاحسن بلا ما ديروه صافي. وكنخلي ديك الشرموله حتى كتشرب هذيك الشعرية الصينية ودوك الخضار صافي، كنحيدها من فوق النار. هنايا البنات الا عندكم داك ال moule اللي كيتحل من الجنب غيسهل عليكم العملية. انا ما عنديش، عندي هاد ال cercle هذا ودرتو هكا في المقله ديال المسمن وفرشت له papier cuisson يعني ورق الطبخ صافي. وكنستف هاد البطاطا دوائر هكايا. شوفوا راني قابطه التليفون بيد باش يبان لكم، حيت فاش يعني وقفت التليفون ما كيبان لكمش الوسط ديال ال moule. فهنايا نتوما راه بان لكم التصوير كيتحرك قبل وصافي. هنايا البنات كنستفوا المهم البطاطا كنستفوا وكنديروا حتى في الجوانب، بطاطا في الجوانب عاليين هكا كنعليو ديك البطاطا. هانتوما كنوقفوها، هانتوما البنات ضروري ما توقفوها حتى في الجوانب صافي، وتسدوا ما تخليوش الفراغات صافي. هنا غنجيبوا الشعرية ديالنا اللي راها وجدت، هانتوما غادي نعمر ونقاد نساويها يعني في القنوت في كل شيء نقادها. وإلا بغيتو تزيدوا حتى الفرماج زيدوه حتى هو كيخلي ديك الشعرية يعني تلبس. انا هنا ما كانش عندي. المرة الجاية ان شاء الله غادي نصاوب هاد التورتيلا ما نديرهاش باللحوم، غنديرها بالحوت. غادي تجي بحال بسطيله ديال الحوت، ولكن ما غاديش ندير فيها الزيتون، لان البسطيله ديال الحوت ال vrai والبريستيج والرائعه ما كيكونش فيها الزيتون، كيكون فيها اللب ديال الحامض المصير اللي كيكون مع ديك الشرموله اللي كيعوض داك المذاق ديال الزيتون، وكيتشبع داك الحوت بداك اللب ديال الحامض. كيف ما شفتوا اخواتاتي هنايا كنستف البطاطا باش كنغطي الوجه البنات، ستفوها غطيو الوجه ديالها كامل. هادشي علاش كنديروا ديك 8 ديال الحبات ديال البطاطا، وانتم على حسب ال moule اللي عندكم، باش هكا كنفرشوا ونغطيو في الوجه. كنديروا la sauce béchamel، انا ما شاركتش معكم، راه كلشي عارف يصايب la sauce béchamel، وراها عندي في القناة ماشي مرة ماشي جوج. هنا كنغطيو هاد الوجه ب la sauce béchamel، كتجي روعه، كتجي زوينة بزاف البنات صافي. كنزيد الجبن من الفوق محكوك وغندخلها للفران. انا ندير الفران ديال الغاز، غنديرها الفوق، نخلي ديك البطاطا حتى طيب شوية وتجمع، وهاد la sauce béchamel حتى هي تعقاد شوية وتلبى لداخل. عاد نولي نهبطها لتحت يتحمر الوجه ديالها ونخرجها ونقدمها معكم. ها نتوما الطورتيلا ديالنا وجدات ما شاء الله كيفاش كتجي البنات، روعه. ها نتوما شوفوا كيك ما شاء الله، كيك شوفوا ها نتوما كتجي عالية وعامره يا البنات، يعني راه تشبعكم وتشبع وليداتكم. ها نتوما شوفوا انا عفوا البنات خرجتها من الفران وخليتها تبردت واحد شي شوية، بحال داك الندى كانت سخونة وداك الكاغيط papier cuisson بحال اللي رطاب، فاش جيت نحيدو ما بغاش يتحيد ليا، فهمتوا البنات؟ لهذا حاولوا تحيدوا الكاغيط وهي سخونة. وكنت بوحديتي، يعني ما كاينش اللي يهز معايا ب la spatule بجوج هكا باش نفكها، كنت غير بوحديتي، فحاولت معاها ماشي مشكل. حاولوا انكم تهزوها هكايا ب la spatule وتجبدوا الكاغيط لهيه، وحتى الا ما بغاش يتحيد لكم الكاغيط كتوليو تقلبوها بحال انكم بغيتو تقلبوا الحرشه، وكتحيدوا لها الكاغيط وكتوليو تعاودوا تقلبوها، وهي راه كتكون قابطه راسها مزيان. هذا ما كان اخواتاتي. وهذه هي التورتيلا ديالنا اللي كتجي عامرة ما شاء الله من الداخل، بالشعريه الصينية، بالكفته، بالصدر ديال الدجاج وبالخضار، غنية وجبة كاملة مكموله البنات. ما عندي ما نقول، كيف ما قلت لكم بغيتو ديروا الخضار ديروهم، ما بغيتوش كيبقى لكم نتوما الاختيار. شوفوا اكيد غادي تشبعكم تشبع وليداتكم. انا وليدي عطيته بحال هكا داه للمدرسة، كلاه وعجبو والحمد لله والشكر لله. وهذه هي الوجبة اللي شاركت معكم هذا النهار، كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم، والى عجبتكم ما تبخلوش عليا بتشجيعاتكم ب like ديالكم وكومونتيرات يكونوا زوينين بحال قلوبكم. وغنقول لكم بسلامه عليكم، وان شاء الله الفيديو قادم يكون احسن من هذا، ونتمنى انكم تجربوها وتنال الاعجاب ديالكم وتعجبكم وتعجب وليداتكم. بسلامه عليكم.